راح أحاول بين فترة وفترة إني أتطرق لمواضيع خاصة في البيت وحق الناس اللي قاعد تبني بيوتها وقاعد ترمم بيوتها. اليوم راح نبتدي بموضوع الشبابيك والألمنيوم والألمنيوم الشبابيك وطريقة تفكيرنا واختيارنا وشنو الأشياء لازم نعرفها وشنو الأشياء لازم نقررها لما نختار شباك البيت. أول جزء هو الألمنيوم، لازم نحدد لونه، شنو اللون اللي راح يمشي مع بيتي. هل راح أبي أبيض، هل أبي أسود، هل أبي رمادي، هل أبي بني؟ شلون تقررين؟ هذا كله يعتمد ان هم الألمنيوم الشباك برا ما يصير يكون لون وداخل لون، فلازم انا اكون عندي فكرة على الاقل مبدئية عن اثاث بيتي، شكله، الوانه، روحه، شو اللي يناسب معه. لازم هم اقرر شنو مقاسات شبابيكي. هل شبابيكي وايد كبيرة؟ طبعا كل ما كبر الشباك كل ما صار أصعب أن نفتحه، خاصة إذا أنا ما أبي أفتح سحب، أبي أفتح بطريقة الباب هذه افتحها كذي او افتحها من فوق. اعذروني انا من المصطلحات مو وايد خبيره فيها، انا مو تخصص ألمنيوم، ولكن حسب خبرتي بالشغل في البيوت وتعاملي مع سبلايرز الألمنيوم. فهل انا ابي بس يفتح عادي، ابي دبل واي انه هم افتحها من فوق كذي، هل ابي سحب، شنو افضل؟ انا اشوف حق جو الكويت والغبار وغيره انه دائما نحاول كثر ما نقدر نبتعد عن السحب ونستبدلها في البيبان اللي يكون لها قفل تتسكر بطريقة الضغط، مو اللوك اللي كذي، لا تسكر بطريقة الضغط عشان تسوي سيلينج عدل عن الغبار. يهم حتى نعرف شنو شكل القطاع نفسه، هل أبي بسيط مثل هذا، هل أبي مربع، هل أبي في لفة، هل أبي مثل السلمة في درجتين، شنو سماكة هذا مقابل سماكة هذه كلها أشياء أنتوا تقررونها. والسبلاير ممكن يكون عنده كتالوج، لازم أنت تقررين شنو اللي يكون ماشي مع ستايل بيتك. الموضوع الثاني الأهم هو الجليزنج. دائما أكيد نسمع شباكي دبل جليز، شباكي تريبل جليز. شنو يعني دبل جليز تريبل جليز؟ مثل ما تشوفون هني هذا تريبل جليز في 3 طبقات من الجزاز. الدبل جليز يكون بس 2، السنجل جليز يكون 1 اللي احنا ما نحب أساسا نستخدمه حق الشبابيك لأنه ما منهم فايدة. الجليزين كل ما زاد كل ما عطانا عزل أكثر للحرارة، بيتنا يظل بارد بالشتاء ودافي بالصيف، يعطيني هم عزل جيد نوعا ما للصوت الخارجي. طبعا الصوت ما يكون الرك عليه بس على الجزاز دبل جليزنج سنجل جليزنج، طبعا الرك على طريقة تركيبه والألمنيوم، قطاع الألمنيوم وعدد الربلات والسكشن اللي يصير أو الضغط اللي يصير أو مثل ما نقول، حاول تحضرنا الكلمة. فإذا سويت تريبل جليز لكن العزل بالألمنيوم غير جيد، مصنعية مو زينة، الباب مو جاي بيرفكت، الربرات المستخدمة مو عالية الجودة، المفاصل سيئة، هذه راح تسبب لي ضوضاء وراح أسمع صوت اللي برا داخل البيت. فكل هالعناصر تنحط مع بعض عشان نتأكد إن في عزل جيد للأجواء نفسها، الحرارة، الرطوبة وغيرها، في عزل جيد للغبار، إنه sealed vacuumed، ماكو أي طريقة يدش عليه الغبار. والصوت هني الموقع إيش قاعد يقول يأكد إنه دايما كل ما ارتفعنا بالجليزينج رحنا حق دبل أو تريبل، الافشنسي، الانرجي افشنسي أو استخدام الطاقة، أو المهم إنه لما أبرد بيتي ما البرودة ما تطلع ولا بسرعة يسخن، لأن الدبل جليزينج والتريبل جليزينج هم يعزل لي حرارة الشمس من دخولها على البيت. طبعا هم في طرق أنه ممكن تزيدون العزل هذا باستخدام فيلم أو نوع من الفيلم يتركب، أو مثل شيء لزق أو يكون ضمن داخل الشباك نفسه، يقلل انتقال الحرارة من برا إلى داخل ويعزل الأشعة الفوق بنفسجية. لأن الله يسلمكم هي سالفة مو سالفة بس 3 طبقات جزاز، في غاز يكون بين هذه الطبقات اللي يساعد على العزل. طبعا هني بعد قاعد يتكلم عن في شيء اسمه اليو فاليو، كل ما نزل كل ما أحسن، معتش كثر يعزل الحرارة أو البرودة الخارجية، خاصة بأوروبا هم وايد يهمهم إن لما يدفون بيوتهم باستخدام الغاز والكهرباء هذا كله ما يستهلك على الفاضي ويتسرب من البيت. فيقولون إن الحوائط اليو فاليو مالها 0.3، الشبابيك تقريبا دائما تكون من 0.6 من 1.8 ل 0.6 على حسب السنجل للتريبل. فليش مشكلة هني؟ يسمونهم في cold patches، يكون في عندنا مناطق بالبيت باردة
ومناطق ثانية فيها حرارة، فشي يصير عندنا condensation، الرطوبة تتحول إلى ماء، فهذه هم تسبب مشاكل في البيت، سواء على الأرضية إذا كانت خشب، على الحوائط إذا كانت وول بيبر. فهذا الفروقات بين الحار والبارد، البيت مسخن مدفى وعندي باتشز باردة دش في البرودة، على طول يصير عندي الكوندنسيشن هذه. من ناحية السعر أكيد التريبل جليزنج أغلى من الدبل أغلى من السنجل، وهذا شيء طبيعي ومعروف وبديهي. طبعا الربر على الشباك له حياة افتراضية، يعني ما راح نقدر نخليه 20 سنة ونقول الشباك يظل في نفس مستواه، خاصة في أجواءنا ما شاء الله، الشمس، الحرارة ممكن مع الوقت يبدي ينشف، لما ينشف وايد يبدي يتفتفت ويتحول إلى مثل الرمل. فأكيد بعد وقت معين من الضروري أن نسوي صيانة لهذه الربرات عشان تستمر جودة الشبابيك بالعزل. شيء ثاني لازم نحطه بالاعتبار هو مو كل الشبابيك لازم تنفتح، لازم تقررون انتم شنو الشبابيك اللي تنفتح، شنو الشبابيك اللي ما تنفتح، لان بعض الشبابيك وجودها هو فقط للضوء، لكن الشبابيك اللي ما تنفتح لازم نحط بالاعتبار تنظيفها، شلون راح يكون ارتفاعها باي دور. نقطة ثانية مهمة نحطها بالاعتبار، إذا أنتوا حابين إن واجهاتكم تكون فيها شبابيك وايد كبيرة، أكيد لما كل ما كبر الشباك فمو معناته كله ينفتح. شنو العنصر أو شنو الجزئية اللي تنفتح؟ لأن الجزء اللي ينفتح راح يكون عليه برواز، هذا البرواز ومكانه ومقاسه راح يأثر على شكل الواجهة. فوايد مهم إن نحط كل هذه الأشياء بالاعتبار وقت التصميم، وما يكون قرارات عشوائية on spot، لأن شكل الشباك، مكانه، مقاسه، أسلوب فتحه، قطاع ماله، جماليا انسوا التكنيكال بغارة الربر، عدد الربرات، دبل جليزنج، تريبل جليزنج، هذا ما يهم. أنا قد أتكلم عن جمالية البيت معماريا وتفاصيله اللي لازم نقررهم كلهم في نفس الوقت، مو كل شيء بروح. مثل موضوع الكهرباء، ما يصير أنا، وهذا راح أتطرق له في وقت ثاني وأدي وايد منكم راح يضحكون الحين، ما يصير ريلي يقول لي وقت ما يكون جاهز أو يطلع الأسود أجيبك البيت تنقين وين تحطين البلاكات. قولي له أبدا أسوي مخطط الأثاث، وعلى أساس مخطط الأثاث نحدد الكهرباء، ولنا كلام ثاني عن هالموضوع. هذا الدول أكشن اسمه actually الدول أكشن حق الشبابيك، مثل ما تشوفون شلون فتح من فوق، والحين ينفتح من السايد. فهذه أنا أشجع فيها وايد أكثر من شبابيك السحب. طبعا مثل ما تشوفون قاعد يشرح إن فيها أكثر من مكان، واللوكس اللي تمسكها لما تكون تفتح لفوق، واللوكس اللي تمسكها لما تفتح للجنب. الدول أكشن أو الشباك نفسها الطريقة وايد أقوى قطاعيا، يعني حتى لما تشوفون قطاعها وكمية الربرز، عادة نفضل أنه يكون في ربرين على المنطقة الثابتة وربر واحد على الأقل على المنطقة المتحركة. هذه تسوي مثل السكشن، لما أنا أسكر الشباك وألفه يصير مثل نوع من الشفط، فتصير سيلد ومعزولة تماما. انتبهوا على الربرات، أقل شيء 2 على الثابت و1 على المتحرك. الدبل جليزنج وايد جتني أسئلة واستفسارات فرح زين. دبل جليزنج ما يسوي رطوبة بين طبقتين الجزاز، أكيد ما يسوي رطوبة إذا كان كواليتي المصنع عالية. شنو الكوندنسيشن؟ هو تكثف البخار لما يتحول ماي. لما يكون عندي طبقة جزاز واحدة تفصل بين الجو الخارجي والجو الداخلي فيسمونها سنجل جليز، فهذا طبيعي يصير عندي أنا تكثف هواء أو رطوبة، على حسب إذا كان رطوبة برا فالماء يصير برا لأنه مكيف داخل، وإذا وقت الشتاء دفى داخل البيت فالتكثف يصير من داخل البيت. أما إذا صار عندي دبل جليزنج أو تريبل جليزنج ففي قلنا لكم في غاز، في جاب فاصل بين الجزازتين، فغالبا بعيد انه يصير هذا الكوندنسيشن. لكن اذا صار فهذا شنو يعني؟ هذا يعني انه في عيب في السيلنس، في عيب في الربرات والسيليكون وغيره المستخدم في عزل المنطقة الشباك نفسه، يعني الفراغ اللي بين الجزازتين مو معزول، عرفتوا؟ فهذا الويب سايت شو يقول؟
شنو السبب؟ So the main reasons where you get condensation and double glazing area are on the side pane of your window. هذه الأماكن اللي تكون هني هي أضعف منطقة، و inside the air gap اللي قلت لكم المكان اللي يحطون فيه. فايش يقول شنو سبب الكوندنسيشن أو التكثف بالاير جاب اللي هو الفراغ بين الجزازتين أو 3 جزازات، معناته المساحتين. إن في أسباب ممكن تصير، وأهم أسباب هي إن بعد فترة الجزاز يبدي يعني يتأثر مع العمر. how quickly does this happen؟ شنو السرعة؟ كله يعتمد على الكواليتي المصنع نفسه. استثمروا دائما أقول استثمروا بالأشياء اللي مو سهل تغيرونها. اللي مو سهل نغير شبابيك، مو سهل نغير بيبات، مو سهل نغير وايرات، لكن وايد سهل إني أنا أغير الواش بيسن أو المغسلة نفسها، أشيلها وأحط واحدة غيرها. سهل إني أنا أغير أثاث، سهل إني أنا أغير أشياء سطحية، ولكن الأشياء الأساسية بالبنيان هذه لا يمكن ترضون إنكم يعني تستغلونها أو تسترخصوا، يعني مو تستغلونها، يعني قصدي إنه ما تقول لا غالي نبي الأرخص. وطبعا في بعد هذا النوع من الشبابيك، أو ممكن تكون بشكل بيبان، ممكن تكون بشكل شبابيك، إنها تكون foldable sliding، بحيث إن عندنا تراك فوق تمشي فيه هذه المفصلات وينشفس. فهذا ممكن يكون بالمقاس اللي تبونه، ممكن يكون على شكل باب، ممكن يكون على شكل شباك بالوسط. هذه شنو مميزاتها؟ تعطيكم مجال أكبر لفتحة أكبر في شباككم، يعني ما راح نضطر نخلي جزء واحد مسكر والجزء الثاني يفتح بسبب حجم الشباك. هذا نقدر نخليه كله يفتح. بس عندنا شوية صعوبة بارتفاعات عالية إن إحنا ننظف الجنب الخارجي منه، لأن ما نوصل حق أول شباك لما نفتحه من هذا السايد. فمجملا هذه الأشياء ننتبه فيها. حتى الفولدبل دورز ننتبه لوجود الربرات، ربرين تقريبا، ويكون عندنا مثل شفرات تحت. هذه الشفرات تكون عبارة عن مثل المخمة، تعرفون شلون المخمة صايرة، تكون بكثافة عالية على الأطراف تحت، تعزل لنا أي شيء من برا يدخل من تحت الجزاز أو فوق الجزاز.